ايوا مسا الخير لاله، اروح لاله البريك البغرير تاع كريمة كي دايرة الحبة ديالي اللي كلا بغريري يحماق عليه. ها العمر تاعي ما تنسايش العمر تاعي ديري السميده الرطبة، وماشي مشكلة كانت عندكم السميده ال moyenne، ماشي مشكل الحرشه، غادي كلشي كيتطحن اختي. العمر تاعي ديري غرفيه السميده تكون عامرة، السميده الرطبة. زيدي اختي غرفيه ديال تاع الفرينة force ولا الفرينة كما نقولوا حنايا، معلقه د الملحة، معلقه تاع السكر اختي سنيده. ايوا تا سكرتي نجمع داك الروينه حداك تما، واه. ايوا العمر تاعي واحد السكر vanillé ما تنسايهاش اختي، والخماره ديال الحلوة، والحاجة المهمة خمارة العجينة لاله، خمارة الخبز اللي عنده كما نقولوا اللي عنده لا الفخي ديال الفخي واللي عنده اليابسة بحالي انايا عندي الخماره اليابسة. voilà العمر تاعي ديري هاد الماء الدافي الحبيبة تاعي باش ترطب لك وحطيها لجهة. ايوا تا سكرتينو ها هي العمر تاعي الخماره غادي نخليوها لجهة، الخماره الحلوة والسكر vanillé نرميوه مع السميد والفرينه. voilà تا سكرتينو. كريمة روحي جيبي الماء الدافي، الماء يكون دافي الورشات، يكون دافي يعني moyen، ما سخون باش ما يتفولناش العجينة، ما بارد. voilà البنات كيف كتشوفوا خواتاتي كبيت الماء فوق السميده والفرينه والملحه والسكر سنيده والسكر vanillé، وغادي نزيد العمر ديالي الخميره د العجين اللي رطبتها في الماء الدافي، راها دابت لي كيف كتشوفوا يا الورشات. ودابا غادي نخلط بيديا البنات، انا وريتكم الطريقة normalement البنات انايا كنديرها في Moulinex direct هادشي، ولكن البنات انا بغيت نوريكم الطريقة نتاعي يعني في ساعة كبيرة باش تشوفوا الطريقة من الاول للتالي، فهمتوا يا القتالات؟ ايوا هذه هي. غادي العمر تاعي نخلط كلشي، نخلط بالدراب ديال اليدوي ولا بالخلاط اليدوي. voilà الورشات نتاعي راكو عارفين البنات العجينة تاع البغير ولا تاع خرينغو هي ما كتكونش البنات يعني جارية بزاف او خفيفة بزاف، كتكون moyen يعني ثقيلة، ماشي ثقيلة ماشي خفيفة بزاف، يعني عينكم ميزانكم. ودابا جبت اختي ال Moulinex الطحانه ديالنا اختي، كاين اللي كيطحن داك الطحان تاع اليد وكاين اللي كيطحن هذا اللي عنده الغراف كيطحن بالغراف. غادي ندير البنات انا في الخرشيه شوية كيف كتشوفوا هي الورشات العجينة نتاعي راه كلشي مازال خاصها شوية الماء، نزلت لها شوية الماء من درتها في Moulinex. انا ماما في داري بغيت نوريكم الطريقة، ما انا كندير في Moulinex كلشي direct. voilà الورشات كيف كتشوفوا كريمة كتصور اختي ومن كدير العجينة. انا هي العجينة تاعي اختي كنكثر هكذا يا اختي، كرشي كبيرة وعينيا يا اختي كبار، toujours كندير خرينكو كندير فضيحة. ايوا يا اختي حتى العشاء الاخر تاعي كما نقول الكاس نتاعي فوق الروبو ولا فوق ال pétrin، وخليها هي العمر تاعي طحن داكشي تخلط. وكنخلط الاول غادي نرميه في القصعه الاخرى، ومن بعد البنات نكمل العجين اللي باقي هي نخلطها. وكيف كتشوفوا الخميره ديال الحلوة راها عاد تشوف فيا كتسناني حتى نخلط كلشي عاد نرميها، حتى نطحن كلشي في ال Moulinex عاد نرميها في القصعه باش تخمر لينا العجينة تاع الاخر ديالنا. ها هو البنات جبت العجينة الزوجة يعني اللي كانت تما اللي قسمتها على زوج. voilà السكرات دياولي. دابا غادي نزيد نخلط في Moulinex نطحنها يعني. واش بعوش هاني قبالتكم القتالات راني نشوف فيكم. ايوا هاتا سكورتينو. ايوا هيا الزين تاعي انا البنات خرينكو كيجيني من اسهل الحوايج اللي نعرف نديرهم. خرينكو كندير يعني في فرنش تاعي كيما نقولوا. خرينكو البنات انا ما كنعكسش عليه، خرينكو ما كيعذبنيش. الخماره البنات اللي كنوجدها من غادي نطحن العجينة الزوجة، غادي نكب العجينة تاعي في نجمعهم بجوج في عجينه في قصعه وحده، عاد نرمي الخماره ديالي الحبيبات ديالي. ايوا الله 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 كان ماشي في حالتي، معليش كلشي يا اختي يتنقى وكلشي يولي يشعل. المهم انا لا تفرحي وليداتك بخرينكو ولا البغرير كيف كتقولوا نتوما، حنا كنقولوا خرينكو يا اختي صحاب الجهة الشرقية خرينكو. المهم ها انا تما كنا درت سميتو عليه الخماره، وغادي نرمي العجينة كيف كتشوفوا في العجينة في القصعه هي، يعني خلطهم بجوج الورشات القتالات ديالي. كنقول لكم القتالات لحقاش كنبغيكم الورشات حق سيدي ربي. ايا يجدر خلطوا مليح مليح القتالات. voilà كيف كتشوفوا نوريكم العجينة كيف كتجي خواتاتي، ما تجيش البنات خفيفة بزاف وما تجيش ثقيلة بزاف. ها العمر تاعي خلطت. وغادي تسكرتين وغادي نجيب واحد البلاستيك او البلاستيك الغذائي، وغادي نغلف داكشي، نغلف القصعه ديالي كيما هاك، ويا العمر تاعو نلقم على يديا ونمسح داك ال potager يا اختي ولا plan travail، نمسحه مليح مليح ونقي، نغسل دوك الميانات، نغسل ديك الحوايج، ونحشي في الماشينه، اللي تحشي في الماشينه تحشى، واللي يتصل باليد يتصل باليد. ونوجد العمر تاعي المقالي دياولي. وخليني نقول بديت لكم بحبه تشوفوها عاد نكملها البنات. voilà ها هي الورشة دياولي، وكريمه تاكل حداكم يا اختي بصحتي وراحتي. الحبة الاولى لعمري الحبة الاولى لقلبي، والله البنات هذيك الحبة قسمتها مع ساره، داكشي علاش. ايوا يا عاد دركا البنات نمشي نكمل العجينة تاعي، درت غير حبه تشوفوها كانت الاولى، عاد نمشي نكمل العمر تاعي البغرير ديالي يا اختي. ايوا هذه هي تسكرتينو. المهم مقراجي راه يطيب، صينيتي راها موجودة، خرينكو تاعي او البغرير راه كيطيب اختي، راجلي الحبيب ديالي راه جاي في الطريق هو وخويا، ولادي راهم في الدار، وكريمه راها توجد البغرير ولا خرينكو مع اتاي العمر تاعي وزيت الزيتون ولا العسل والزبده، كلها باش يبغي ياكلها اختي. المهم من يجي راجل الحبيب يتلقى الطابله الله الله، والصينيه الله الله، طابله معمره يا اختي تبارك الله. وهذه هي العمر تاعي كيف كتشوفوا البنات. ها هو خرينكو تاعي، ها هو بنات البغرير، ها هو البنات كنوريكم كما نقولوا تدريجيا، يعني هالبنات خمسة في عينيكم والورشات راه خرينكو ما يصدقش. شوفوا القتاله تقولوا تبارك الله، قولوا تبارك الله، خمسة في عينيكم. انا اختي تبارك الله عليا، تبارك الله عليا، وخمسة وخموس عليا يا اختي، خمسة في عين العدو، خمسة في عين العدو يا اختي. قالك خرينكو يا اختي ما يبغيش اللي يشوف فيه بعيني. والله كنضحك معاكم البنات، راكم انا عندي normal خرينكو تاعي انا البنات كنبينو درتها في القناة نتاعي البنات. اللي بغات تشوف الطريقة تاع خرينكو راه déjà في القناة صافي عامين درت خرينكو تاعي او البغرير في القناة. هذيك البنات راه غير تاع المقله، ما تقولوا وسخة ولا شي حاجة البنات، هذيك راها غير واحد الشنتوفه تاع المقله. غنوريكم وحده منها باش نوري هذه بحال هكا لاصقه في خلينا في البغرير. المهم لاصقه في القنت كتكون تاعها تما، كنت عليها باش تشوفوها مليح مليح الورشة. راكم عارفين انا يا اختي نقاوه نعطيها قتله. انا كنعيف، انا واحد الانسانة اللي كنعيف بزاف بزاف بزاف، يعني انا لو المراة ما شفتهاش كي دايرة وما شفتش دارهاني ما ناكلش عندها. انا واحد العيافه بزاف بزاف البنات، يعني هذاك الشيء علاش اكدت لكم اختي على هذيك العجينة اللي كتكون في المقله ولا كتكون في البغري ديالنا في القنت. اكدت لكم عليها باش تشوفوها مليح مليح بحال هكذا، راه كتشوفوها كتيبس كتولي حمراء ولا كتولي brillant. المهم ايوا يا اختي خرينكو تاعي راهي تيب وطابلتي راها موجده العمر تاعي. هذه هي المهم. راجل راه جاي في الطريق كي قلت لكم مع خويا. كملت البغري تاعي، عمرت اتاي، مشيت وبدلت حالتي، سقمت راسي يا اختي وجدت راسي الراجل.